كي رحت للدارة بدلت جو ضربة واحدة، رحت للحفافات درت لي ماج درت تنظيف للبشرة، يعني عدلت روحي نهائيا، وليت وحدة اخرى خلاص. ودي ذات حواس معايا ما قلت نبدل جو، وليت عروسة جديدة، جبت نهار كومبلي وانا يا برا اذن المغرب بها دخلت انا وماما، حتى تليفون ما ديتوش كاع معايا، غير وصلت للدار لقيت حارقة، قلت خليه يندب على راسه. في هذوك عرضني عمي فطرت عنده هذاك فريد بنو، ثم ابقى غير يشوف معايا نظرتها اعجاب والشهوه ما تنحش من عينه، وتقول ماني بنت عمه من لحم ودمه. الغدوه العيد نصبح ما لبست والو، حتى نذبحونا غسلونا نلبسوا والحنا يا الحوايج. رحت البيت عمي غافرت عليهم، غير فريد طبعا راكم تعرفوا والعلاقة بيناتنا، ذبحوهم وذبحنا احنا. يا جد جارتنا هذه مات راجلها عندها 3 أولاد، دايما كل عيد نمدوا لها نص لها وانا وماما نحكموا النص. جات تعاونت انا وياها غسلنا وقسمنا نص ليا ونص ليها، ديت وراحت انا تاعنا حطيته في الكونجلاتور، خليت ماما مع الغدا وانا رحت دوشت شورت شعري هكا، لميتو مكياج شعري وف يعني فننت في روحي، جبت روبا اللي شريتها في الاحمر وليت نحب الاحمر على جالو، جايه حوته ومشقوقه في الوسط، شقه طويله وعلى صدر ثاني، وذرعيها كيما تاع حريم السلطان. شعري طلقت هكا ودرت له بابيليز على الاطراف، والقدام درت بومبي، فحفحت روحي مليح بالفارفة ونلت نشوف مع روحي، خرجت تقول عروسة نقتل نقتل نقتل. بقيت نشوف مع روحي هكا في المراية، قلت والله يا سهيلة هذيك متبين قدامي، كنت نزيد ندير شوافر برك ولي لونتي ونرسم حواجبي مستحيل توصلني. بقيت نشوف مع روحي، عجبتني روحي بزاف بزاف، والروبا هذيك زدت فيها النص تقول صواري. المهم إما فرحت بيا بزاف، قالت لي بنيتي زهرة يعني زهرة الزهرات. وتغدينا احنا كملنا الغداء، صرنا لما عند جو بتعمي وهكا ونسى نعرفوهم، بقينا مقصرين معاهم. سمعنا تطيب على الباب هكا، وقيلا وليد عمي كي القنصة ما حبش يدخل، قلت ماما خرجي انتي انا ما نقدرش نخرج عنده هكذا. راحت خرجت شويه لقيتها دخلت، قالت لي رحمه ارواحي راجلك جا، تخطفت انا من بلاستي زربت خرجت هكا انا وياها للكولوار. قلت لها رحيم جا، قلت لي ايه روحي عنده. قلت لها وينه هو، قلت لي هو اللي كان يطبطب ما لقى حتى واحد لتحت، عيط لك التليفون طافي وعيط عندي ما شفتوش مقبله هو يطبطب في الباب. قلت لها بصح راه مريض كيف حتى انا جا، قلت لي معروف روحي انتي اقعدي وانا ندير لكم قهوه. وليت رحت دخلت على الباب الصالو كالعاده دايما قاعد ومهبط راسو، ماشي كيما هذوك الناس يبقى يشوف مثلا مع الحيوط والقش والحوال وهكا، دايما مهبط راسو. قلت له سلام، طلع راسو شافني وناض. لبس سروال في الابيض وباسكيت بيضه وتريكو اسود وساعه في الاسود، ونوضر على الطابله مع تليفون مفتح بقى يشوف معايا. رحت عنده ديركت طلعت يديا حطيتهم ورا رقبته وحضنته، حطيت يدي هكا وبقى يحضن فيا، جبتني عنده قال لي الله يبارك حورية وحورية قلبي انتيا. ديركت طلعت يديا هكا وبقيت نشوف معاه، قال لي ما تعيطي ما تقولي صحة عيدك ما تقولي عندي راجل عيد عليها. قلت له صحة عيدك، قال لي يا تعيدي وتزيدي كل عام وانتي بخير. قلت له ربي يخليك لي ان شاء الله. قلت له توحشتك بزاف، اول مرة نحس باللي صح توحشني هو وحتى انا توحشته بزاف. قال لي صبغتي شعرك؟ قلت له علاه ما خرجش عليا. قال لي واش اللي ما يخرجش عليك انتيا، بصح رحميني شويه صبغتي لي شعرك ولبستي الاحمر واللغي بزاف عليا. قلت له بصح هذو كاع على جالك انت. قال لي المكسيكيه تصبغ شعرها اصفر، كيفاش دايره هذه؟ نص نضحك انا، قلت له زعما تمهز بيا ولا كيفاش؟ قال لي لا لا اللي ديريها انتيا تجيك شابه. قال لي قتلتيني، الاسمر ولبسوه الاحمر وزادوا لبسوه الاصفر كيفاش يولي؟ قلت له واش معناتها هذه؟ قال لي يعني يقول لك عجبتيني هذا مكان. قلت له وهذا كامل درته على جالك انتيا. قال لي على بالك بهذه الكلمه ما نقدرش نسيطر على روحي غير ما كلات لعبي بحوالي.
شوية هكا سمعت ماما جاية، بعدت عليه وقعد جبتي مسنية هكا البلا هذاك حطته له، قالت له دوكا نوجد للغدا ونجي، قالها مكلا الحاجة أكليت وجيت، قالت له والله ما تخرج منها حتى تاكل، عيا فيها ما حبتش، قالت له تاكل وتروح. خرجت هكا وأنا طبست قعدت على ركيبي، ما نعرف علاه كي نشوفه نقعد على ركيبي لا إرادي. شاف فيا هو هكا قال لي رحمة، قلت له نعم، قال لي مكلاه تقعدي هذه القاعدة، على بالك راكي لعبتي اللي بحوالي كامل. سكت قلت له تشرب قهوة ولا تاي؟ سكت طلعت راسي لقيته يشوف معايا هكا بطريقة ماشي عادي، قال لي على بالك بهذه الطريقة هذه القاعدة انها من نقدرش نسيطر على روحي، نوضي ما تزيدش تقعديها، قداش من مرة قلت لك تقعدي ماكش حابة ندير فيك حاجة ما تقعديهاش. قال لي نوضي، قلت له ما نوضش لا لا، قال لي رحمة غير نوضي برك عقلي المريض بدا يتخايل في حوايج ماشي ملاح، درت له بكتفي ما يهمنيش، قال لي رحمة يا ونوضي بقيت في بلاصتي انا، هيا حبيبي غير نروحو لدارنا ديري واش تحبي، هيا بصح ماشي هنايا، بقيت كيما راني غير نشوف معاه وهيمنة فيه، حبيبي نوضي لي يدخلو علينا يلقاوك هكا وانا على بالي بروحي كيفاش راح نولي. قال لي وش بيك انتي تحوسي ندير هنا؟ قلت له براسي ايه، قال لي غير نروح لدانا ندير وش تحبي، بصح نوضي دوكا لا تدخل علينا يمك تلقاك هكا تفهمنا بالغلط. ضحكت انا قلت له وش تشرب؟ قال لي ما نشرب والو، نوضي برك عليا راكي ما خليتي فيا والو. بقيت نشوف معاه قال لي هيا نوضي، قلت له وش فيها كي نقعد قدامك هكذا؟ قال لي وش فيها شوفي كيفاش راكي قاعده بالعاني راكي ديري لي فيها هذه. شويه حسيت بيما جاي هكا نظت رحت طاميت عليها درت له شويه هكا قلت له الحم هكا وجبت له، قالت لي انا قاعده مع الجيران، قلت لها ايه روحي. خرجت هكا قعدت معاها نبقينا ساكتين هو ياكل وساكت، خلص مسح يديه قال لي هيا نوضي خلينا نروحو، قلت له ما نروحش شاف معايا وشنو، قلت له ما نروحش انا، قلت لك خير بيناتنا او انت خير سهيله، بقى يشوف معايا انا خير سهيله وقتش خيرت سهيله. سكت رحمة حبتها بليني تيا وقيلة، قلت له ضربتني قال لا إله إلا الله، زدنا ولينا لهذا السوجي، قلت له إيه ولينا، بقى يشوف معايا قلت له إذا خلصت راح ندي لما عين نغسلها، بقى غير يشوف معايا ولا ناض قال لي هاني رايح مالا بكلها تحاوزيني، قلت له تفضل. شاف معايا قال لي هيا وصلني للباب راح يمشي خرج، وخرجت أنا معاه قال لي عيطي يماك بقيها على خير، نص معيط الماما بجلا بشدة هكا ما نقولش ماما مسرحة نقول ماما زي الولاد هكا الصغار كي انا كي بنت عمي هكذا تربينا، بقى يشوف معايا قلت له وشنو، قال لي ماما، قلت له ايه شحال في عمرك انت يا حتى تعيطي لها هكا، قلت له 24 سنة، قال لي تعيطي ماما، قلت له هو أهلا ما عجبكش الحالة، قال لي لا لا نورمال مو بصح انت يا جاية دلوها بزاف، قلت له يك ندلها على ماما ماشي يا أعلى الناس. جات ماما بقاها على خير وخرج، وخرجت أنا وراه قال لي غلق الباب وراك، قلت له علاه، قال لي غلقي، غلقت هكا أهبط هو هبط وراها دار غلق الباب تاع برا ودار عندي، قلت له علاه غلقتو، اخطفني هكا من يدي ووقفني هكا أحم أحم فوتو هذي. من بعد هكا وهكا بزاف وهكذا حبايش، قال لي وضركا ترجعي ولا ما ترجعيش؟ درت له براسي ايه، قال لي وشي وليتي تحبي وقيل العنفة، وقيل بقيت انا نشوفها معاه، قال لي هيا اطلعي جيبي حوايجك وارواحي، بقيت غير نشوف، قال لي ما تروحيش، درت له براسي ايه، قال لي علاه؟ قلت له حابه نبقى معاك، حظني يا عمري حابه تبقاي معايا، حكمني وجهي روحي جيبي حوايجك وخلينا نروحوا لدارنا نبقاو مع بعض، درت له براسي ايه، قال لي هيا روحي. بعدت عليه ورحت نجري، طلعت جبت حوايجي وجيت، ما عارف واش بيني وليت صح نحب العنف تاعو. يما بقات حايره فيا قالت لي واش بك تبدلتي انتيا يا اخي كنتي هنايا، قلت لها لا لا حاب نروح، وليت نجري جريان ثم لبست العبايه تاعي فوق الروبا هذيك وغلقتها بالفرميتور برك، وعدلت روحي تستويت ولميت حوايجي وجيت هابطه.
كيابا التعليق اللي علاش تلبسي العباية هكا مفصلة عليك وزيدي تربطيها بالخيوط هذوك، فتح لي الخيط وقال لي ما تزيدش تلبسيها فاهمة راح تطرطق عليك، ما تزيدش تلبسي حاجات كيما هذه ضيقة. قلت له وين ضيقة؟ جيست جايين على شكل برك ربا من الفوق وسيري هذا ما كان من تحت لاراج. بقى يشوف معايا قال لي واش نلبسك انت يا؟ قلت له واش بيك راني مطرق شواء. قال لي حشي لي حشي لي انت يا دايما هكذا. قلت له ماني نحشي لك ما والو لا طاي تاعي 38. قال لي ماني نلبسك جلباب ونتهنى بهكا ما نزيدش خلاص نتوسوس. قلت له مستحيل. قال لي اذا قررت انا يا تلبسيه يعني تلبسيه. سكت هكا قال لي هيا خلينا نروحو يا ربي نوصل للدار. خرجنا ركبنا هكا من يدي مارينا وحنا ساكتين انا من نحي الخمار ومتكي على الكسالة هو يسوق ويخمم نبقى حيرة فيه فوه راه يخمم. ساعات نحس هذا جبال على ظهره ومخبي عليا امور بصح واش راح يخبي عليا؟ مثلا دار لي اغنيه مروان الخوري كل القصايد من حلا عيونك من دفا ايديك. شاف معايا قال لي ارواحي عندي تكيت على ذراعه وحكم لي يدي بس ها فراه يخمم هذا حبيبي. قلت له فيك؟ قال لي علاه؟ قلت له ساعات نحسك غامض بزاف ومخبي عليا حوايج بزاف. قال لي ممكن. قلت له واش راك مخبي عليا؟ بس لي يدي. قال لي ارقدي حبيبي مازال بها نوصلو. فهمتو معناتها ما تسقسينيش. بقيت راقده على كتفو وساكته والاغنيه هذيك تمشي ويبدل وحده حتى جات اغنيه شاب عاقل مازال مازال عشقك في البال. بقيت تايهه فيها حتى لقيتو ضرب البوست هكا طفاه تخطفت انا من بلاصتي. قلت له واش بيك؟ قال لي تفكرتيه ياك؟ بقيت نشوف معاه. قلت له شكون؟ قال لي هذاك شكون من غيره. وبقيت نشوف معاه. قلت له والله غير ربي يهديك نضيع يضرب في الفولا هكا ما تقولي ليش الله يهديك ما تكذبيش عليا. شفت كيفاه مركزه مع الاغنيه راح تبكي ديجا اليوم جبتي لي عليه. قلت له واش بك انت راجل ميت على حتى راك تجبد فيه هكا؟ قال لي ما تحبيش تهضري عليه ياك؟ قلت له الله يهديك. هز يده هذيك ويضرب لي الوجه حكمت وجهي قارة طوموبيل وبقى يضرب في الفولا هكا ويعيط ويسب دار عندي هكا جاي يحكم لي وجهي. بحت عليه دار ضرب الفولا هذيك وديمارة يخ ذهب الفجأة. دايموني ندمني كي نرجع معاه. انا جامي نتعلم جامي ندي موقف غير يجي يديني بين يديه نتنازل له على كلش. جامي كنت بهذا الضعف مع واحد ديما راه كرامتي هي الاولى. جامي نسكت على حقي اللي يوصلني ناكلو ما نسكتش خلاص. بصح رحيم حاجة خلاف شخصيتي ضعيفة معاه بزاف مهما يدير فيا ما نكرهوش غير يجي يديرني بين يديه وبكلمة حلوة نسى كلش ما نقدرش نقاومه. بالعكس راني غير نتنازلو ومازال راح نزيد نتنازلو. ما نعرف اذا كانت شخصيته قوية لهذه الدرجة والله ما فهمتش. بقينا هكا حتى وصلنا شفت من البعيد ربع طوموبيل مقاريين برا. قال لي ديري خمارك لحتو هكا على راسي طيشتو ورا ظهري. قارينا قدام الباب شفت شيخ قاعد برا مع ربع رجال على الكراسة. عقلت غير على ثلاثة الاخرين ما عرفتهمش. ناحية السنتورة هكا شاف معايا غطى شعري هكا من القدام عدت الخمار زربت حل الباب هبطت لح عليهم السلام وجا جهتي حلت الباب هبطت هكا وقلت وقف بيني وبين الجماعة هذيك والشيخ قريب. قلت له نروح نغافر على باباك. قال لي لا لا روحي غافري عليهم كامل خير. شفت معاهم قال لي يلا طيري منا ننكسر لك وجهك دوكا. قلت له الفليزات خنزر فيا وليت دزيت انايا الباب ودخلت. كي بلعط فيا عينيها كا يولي ما يليقش. غير دخلت هكا لقيت سلمى عيطتها سلمى دارت عندي عمري روحتي. قلت لها ايه جيت عندي غفرت عليا غفرت عليها. بقينا نهضروا هكا قلت لها شكون هنايا؟ قالت لي ماما وسليفتك وعماتي. قلت لها مالا هذوك اللي لقيتهم برا نسابهم؟ قالت لي ايه هما
نحيت انايا الخمار، قالت لي يا عمري دارت لي ماش، قلت لها واش رايك، قالت لي جاتك روعه. نحيت الحجاب بقات تشوف معايا، قلت لها واشنو، قالت لي على بها العجوز راهي تقول بلي يا ساحره وليدي، هذا راكي ساحره وبزين تاعك. قلت لها العجوز راهي تقول هكذا، قالت لي ايه قاعده تقول بلي ساحرته، راهي يشوف غير ليها برك وما هو وحال فمو فيها. ضحكت انا، قالت لي يا شافك رحيم هكذا، قلت لها ايه علاه، قالت لي الله يعينه مسكين سيرتو راكي مطيرت له عقله وقيله كلاك ماكله. قلت لها ورص اخيتي غير ديت لك كف بها جيت لهنا. قالت لي ما تمسخريش بيا، قلت لها والله حتى اضربني. قلت لها تخيلي بيا اي غير من المرحوم راجلي، نظرت تضحك هكا. قالت لي يا غير الجديده هذه، سما الناس تغير من الحيين ورحمي غير من الميتين. قلت لها هذيك هي، قالت لي معليش الله يهديه برك روحي ندخلو. قلت لها سهيله هنا ولا؟ قالت لي اواه رحت لدارهم. قلت لها مزيه، رحت انا وياها دخلت عليهم، لقيت عمته العجوز وكا وخالته وام سلمى وخواتاته، وغافرت عليهم كامل. كي دخلت عليهم بقاو يشوفوا معايا صيغتو عماتو، قالوا لي اواه وش بيك علاه وليتي هكذا. قلت لهم علاه، قالوا لي تبدلتي بزاف زينتي وسمنتي. قلت لهم العجوز وعلاه ما تسمنش وتزين الماكله والرقاد والراجل في يدها كي الخاتم ناض على ثمانيه يجري عندها جابها وجا. وزيد مش عاجبها الحال تروح تشكي منا، نورمالمون تحمد ربي بالعكس وتزيد. قتلها يا سيدي يا ربي يزيدها خمسة في عينين اللي ما يحبوهاش. شفت مع سلمى والبنات لقيتهم يشوفوا معاهم ويضحكوا، أما لما الفين دايمون يتناقروا هكا، بقوا يتناقروا زي الولاد هي وعماته، هما يقولوا كلمة وهي تقول كلمة. البنات هذوك خرجوا يديروا في العشاء، بقيت غير مع عمته ومرت عمو العجوز، بقاو يسقسوا فيا ويدوا في الخبر هكا. شويه دخل هو غافر لهم وقعد، قاتلو مرت عمو علاه كنت مخبي الزين هذا علينا، قالها جبتو ليا ماشي باه نوريه للناس. همست لي هكا يا لطيف واش حامله فيه هذا. ضحكت انا، عمته بقاو يشوفوا معايا، قالت لي كاش ما عندك في كرشك وراكي مخبيه علينا. شفت معاها قالها هو على حتى تخبي عليكم راح تجيبوا بالحرامة. قالت له بصح وش بيها تبدلت هكذا، قالها علاه وش بيها تبدلت، قالت له سمنت وقيلة راكي تتوحمي وما على بالكش. قالها اواه راهي تاكل في الفيتامين برك يخ وش ما يحشمش. بعداني قدامهم قالت لي يماها علاه راك تاكلي في الفيتامين كاش ما مرضك يا اخي، ظلي راقده ومتسطحه ومتكسله علاش تاكلي في الفيتامين واش مرضك هذا. قالها يما ما بيها والو، جي صبرك ضعف انا والطبيب عطاها لي فيتامين تاكلهم هكا تقوي روحها، هما يسمنوا هذوك ويريحوا بزاف. وهذوك لي فيتامين لازم كل ليله لازم تاكلو باه تهز صحتها وتسمان. بقيت نشوف معاه والله ما يحشم، يضحكوا هما ما فهموهش. هما لي فيتامين انا اللي ناكل فيهم هو على بالو بيهم، اياك شغل يكبروا المناطق الانثويه بزاف وهو هاو فاهم وهما مش فاهمين. شويه دخل شيخي هكا، نظرت رحت غافرت له وخرجت انايا بالزربه. خرجت شفت في فاليستي محطوطه، رحت نهزها حتى سمعت ورايا خلي دوكا نهزها انا. طلعت خليته حليت الباب ودخلت، رحت لشمبرتينا حطيت حجابي وخماري على السرير ورحت للكوافيز هزيت لابروس هكا ونمشط في شعري. حكمت ولقيته دخل حاط الفاليزه هذيك وجا عندي، حضني هكا قال لي قدرتي تبعدي عليا هذه المده كامله؟ قلت له علاش، على شحال قعدت يا اخي؟ غير يومين وجيت. درت عنده هكا قلت له مازيش تمسني ماذا بيك تبقى بعيد عليا، ورحت حليت الخزانه هكذا جبت روبا دار هو. رحت انا للدوش دوشت خرجت لقيته ما كانش، شوت شعري هكا ماكي سامبل وهبط. دخلت للكوزينه لقيت البنات عاونتهم في العشاء، حطينا تعشينا هو ما جاش، غسلنا الماعين ورحنا للصالون. بقيت سهره مع البنات حتى دخل علينا، ضربت النحله ناضي عيط ياو راني جيعان. ناضت راضيه هكا قالت له اروح خويا نحط لك. قالها جي هي، قالت له شكون؟ قالها رحمه. وراحت خرج هو، وليت انا نضحك. رحت دخلت الكوزينه لقيته حط راسه على الطابله، رحت بقيت نسخن له في العشاء ونحط له، هو ما طلعش راسه كاع فيا. خرجت عاودت وليت لقيته كيما راه، وليت رحت عنده حطيت يدي على راسه.
قال لي راسي يوجع فيا راح يطرطق. قلت له انت على ما كليتش الدواء؟ قال لي كيفاش ناكلو غير نوض الصباح جيتك نجري كون تفكر الدواء هذا. قلت له العشيه علاش ما كليتش؟ قال لي كاش ما خليتي فيا حاجه نقدر ناكلها. قلت له دوك نحط لك تتعشى وكل الدواء. قال لي ان شاء الله ناض هكا. قال لي قلت له وين رايح؟ قال لي راح نرقد. قلت له خلاص ملا اطلع دوك نجيب لك تتعشى في الشومبره. دير لي براسو ايه وراح طلع. درت له في بلا هكا. دخلت العجوز قالت لي وين ورايحين؟ قلت لها طلع. قالت لي وش بيه؟ قلت لها راسو. قالت لي بيان سوري وجعو راسو نظم النوم جا عندك يجري وانتي ما فكرتيش خلاص حتى بها تعطي الدواء لراجلك. بالعكس مني فاتو العشاء ما نطلش تديري له مش فاهمه واش لقى فيك حتى راه لاصق فيك هكذا وانتي ما كيش حتى قايمه به. خلي لي قادره تقوم به ويتبع فيك انتيا. خرجت من عندي وطلعت ليه وانا هزيت البلا هذاك وجيت طالعه معاها كامل اللور. دخلت هكا عليها نلقى فيها داوز فيه وتقول الطبيب واش وصاك على الطريقه البعيده وعلى دواك بصح انت ما تسمعش تحب التعب روحك مش فاهم علاش راك تجري وعينيك مغمضين هكا موراها. جبتها غير في روحك وفي صحتك رحت جبتها حتى هي ما تفكرتش حتى ادواك ولا تشربك ولا انها تقوم بيك ولا حتى تنوض دير لك دواك. مش فاهمه واش صاير لك يا بني راك موراها حتى تديك لي الهويه. دخلت عليهم شافه معايا على بالو بلي سمعت ناض. قالت لي هذا وين راح تجيبي له؟ نحيت لي البلا من يدي حطته له. قالت له وين هو ادواك؟ وراه لها ناض جابته. قالت له هيا تعشى باه تاكل ادواك. بقى يشوف معايا وليت انا خرجت نبكي يا ربي صبرني على العجوز هذه. هبطت لتحت عند البنات شويه لقيتها دخلت قالت لي ناضي راه يعيط عليك. ما فهمتش واش دايرت له هو. سكت هكا وخرجت طلعت عنده. دخلت هكا لقيته مازال ماكلاش. قلت له وشنو؟ قال لي يا روحي وكليني مانيش قادر. بقيت نشوف معاه قال لي والله ماني قادر. قلت له علاه ما وكلتكش يماك؟ عطاني يده هكا روحي عندي حكمتها وقعت قدامه. رحمه حبيبي ما تعمريش راسك بيما صمتيها وخليها وش راح ندير معاها؟ هي راه على بك من عزويتها عليا وعندها غير انا الوحيد عليها راه دير هكا بشويه بشويه تعرفي عقليتها وزيد امراه كبيره وكنت روحي نساء تاع الدنيا كامل تلقاي نساهم من نقريشات ويقولوا على ولادهم هكا. وكاين نساء والله العظيم تلقيها عجوز راها تنقرش وهي راها تضحك على بالها بها راها غير تهدر هكاك وتضحك وعادي وتفوت وعايشه حياتها مع راجلها بصح انت غير تهدر يما كلمه زوج تتنشعي وتعاديني انا ما فهمتش علاه.